تقيل بس عايز دش يا حاج، عايز شاور. ده عايز شاور يا حاج، عايز شاور، عايز شاور. شاور سخن عربي. ايوه جدع يا حاجه انت كده. الحاجه عارفه الشاور يا جماعه. بكام؟ لا بالكيلو يا حاجه، بالكيلو. الكيلو ايه؟ بكام استني؟ بكام؟ ب 80 ب 85 الكيلو. اصل ده بقى غالي يا حاجه، شوفي عامل ازاي. ده عايز، ده عايز روح الكوافير يا حاجه. انت بتقولي من غير كيلو بكام؟ الواحده بكام؟ انت متابعني والله جدع. طب تعالى اطلع معايا بقى. عجبك؟ عايز الوزن خد لا ما تخافش، هطلع فرس عشان هناخده 2 ولا تتابعني. 3؟ زي ما بتاخد بالكيلو اه خلصتوا على كام؟ 90 زي ما انا جايب. وريني كده.